السلام عليكم اخوان والاخوات، لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ اموركم مزيان؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم واحد الفيديو اللي غينفع الوليدات الصغار بزاف وحتى الكبار، ولكن خصوصا الوليدات الصغار مع هذا الوقت ديال البرد. كيضربهم البرد كيبداو يكحوا كيتخنقوا. المهم الوصفه راه ساهله وبسيطه بسيطه بزاف، وهذا المكون كاين في كل دار اللي هو اللفت. راه مجربه يا البنات 100%. انا معتاده عليها ملي كنت صغيره، والحمد لله دابا كبرت بها حتى بنتي، يعني فوقاش ما كيضربها البرد وكتبدا تكحل كنديرها ليها. ساهله وبسيطه ومفعاله، يعني حتى المذاق ديالها محبب، يعني كتبغيه ليا بنتي حيت حلو. ماشي بحال ما انا ما متعوداش بنتي كنشربها السيرويات، يعني ما كتعرفش شنو فيهم مواد كيميائيه وهما باقيين صغار. اللهم الحاجه الطبيعيه بعدا ما كتضرهمش. المهم ما نطولش عليكم الفيديو، نخليكم مع الوصفه. هانتوما البنات، انا نقيت اللفت، غادي نحكو في الحكاكه. ما غاديش نحتاجو اللفت ناكلو، غادي نحتاجو غير هذيك العصاره ديالته هي اللي غادي نحتاجو. هانتوما شوفوا معايا، هانتوما البنات انا حكيت هاد اللفت ديالي، غادي نديروه في شي كاس هكا. طريقه سهله وبسيطه. تزيدوا معلقه سنيده سكر سنيده، 2 3، وغنخليوها بحال هكا البنات. غطيو عليها وخليوها ترتاح 2 سوايع حتى 3. غادي تلقاو العصاره ديالها يا البنات، غتلقاو هاد اللفت هذا دار الماء ديالو، وهاد الماء هو اللي غادي تاخذوه. هانتوما البنات شوفوا انا خليتها 2 سوايع. شوفوا السيرو اللي عطاتني. نتوما ممكن تخليوها ليله كامله، ولا قد ما خليتوها قد ما هذاك اللفت كيطلق الماء ديالو كيتجانس مع السكر. هانتوما انا غنصفيه دابا. ديروا شي قاروره زجاجيه وعطيوه لوليداتكم يشربوه. هانتوما البنات ملي صفيتو هو راه زوين، كيجي المذاق ديالو زوين وحلو يا البنات، ما كيجيش مار. هاد السيرو راه احسن من السيرويات اللي فيهم مواد كيميائيه. هذا طبيعي وزوين، والمذاق ديالو اي طفل يقدر يشربه. وبالنسبه هاد الحشف البنات، انا صراحه هذاك السيرو كنعطيه لبنتي تاكلو، وهذا كناكلو انا، يعني المذاق ديالو كيبقى زوين وتقدري تاكلي حتى هو راه نافع. يعني انا مصفيتوش مزيان دابا. هانتوما البنات راه باقي فيه السيرو، انا بغيت نوري لكم كيفاش كيولي راه باقي فيه، يعني كل ما خليته كل ما غادي يبقى يولي فيه السيرو. هذه هي الوصفه يا البنات اللي كانت اليوم. نتمنى تجربوها وراها مفيده بزاف مفيده. نتمنى تبارطاجيوها مع الناس باش تعم الفائده. هذا هو الفيديو ديال اليوم. بنتي ضاربها البرد وتفكرت هاد الوصفه، قلت نديرها ليها، وقلت علاش ما نشاركهاش مع الاخوان والاخوات حتى هما يستافدوا معايا. المهم غير جربوها راكم ما غتندموش، وراها زوينه بزاف وفعاله. وبالنسبه كنبقى نهضر ونقول البنات مرحبا بالجميع. ما تنسونيش من البارطاج من اللايك. والله يشافي الجميع. في امان الله.